او اذا غير سوالين الزول في اللون تزمرت نواني ديقلن قطن جديد قطن بوساقي غادي لي ووال في لا فاكسيناسيون اي لا كوفيد 19 actualité oblige يميغ اقلاغ اون بلان فاكسيناسيون اقلاغ العمليه التلقيح داكي يثمرتنا ام بالبقيه يعني ندونيث بقيه العالم ذا شو نعلم ذا شو الاهميه لا فاكسيناسيون نعم على خاطرش من هضر لا ديفتيري من هضر في لا تيفويد من لا ديفتيري من هضر في لا كوكلوش من هضر في التيتانوس تسوينن بلي ذا طالن سهل ولا شي ثم بصح سي غراس لا فاكسيناسيون التلقيح غير يصوفي ايمليان الغاشي الدنيث بعطاس بوذاك بالك ونعلم لا سوا نشتاقير وعلمنا بلي لا ديفتيري ثنق وعلمنا بلي لا كوكلوش ثنق من نقول كان 30 سنه دفير 40 سنه دفير انا والي اطاس بوذاك يعني سهل كن سوطن ناقير تا شو لا فاكسيناسيون اطاس يدبوير يهير تا شو لا فاكسيناسيون يغير يومي ثلاق لا فاكسيناسيون يا هل ترى الساعه الايجابيات ناقص الساعه السلبيات على خاطرش ولا يثيري ثقير الكوفيد 19 لي ريزو سوسيو خلال لي ريزو سوسيو هذا نتقارن باللي اتونسيون لا فاكسيناسيون تخدم معايا فاش تغير نختار اوتوناغير نهضر في لا فاكسيناسيون الكورونا فيروس لا كوفيد 19 باش اديلي ووال باش نجاوب يسقسينا غير اديلين يدنا سين انفغيون يتسنم يا كان تسيدنا le professeur en Eurofemme, le professeur Ben Saadi Nadia نتاثيك chef de service de pédiatrie رئيس مصلحة طب الأطفال السبيطار محمد ندير انتيزيوزو وذيلينا عندنا كل تدويل تاقية كان الدكتور عبد القادر ميصادين تسيقلنا سبيساليست اون اوفتالمولوجي وديلي ولا فنش تاقي ذاغن ودي فكر الرئيس داغنا في لا فاكسيناسيون دغا بلا العظير هذا الحظر سينفكيونا بروفيسور بن سعدي ديال السلامين يسلمك يعطيك الصحة يعطيك الصحة كمير يمي قبل العرض النار وعشاك بس الفرح بالصورة نتساسد باش داويضان بلوس نار الحاجة إضافية يتدوي تاقي بروفيسور دكتور كيف بروفيسور دكتور ميصادي عبد القادر. Je ne vous présente pas. Vous êtes spécialiste en ophtalmologie. وداغن تفكر رايك en tant que médecin في la vaccination ودي لي ووال داغن شو يخدم الكورونا فيروس يعني قلنا نون en ophtalmologie par rapport يعني les consultations par rapport يعني المتابعة إيموذانكي دغا السؤال مزوالو الوليد فكاريسين مي بروفيسور بن سعدي لا فاكسيناسيون إما نهضر في التلقيح ناغ لا فاكسيناسيون اتصبو ذاك جو سي با قال الناس بلي لا فاكسيناسيون يا كاع نخدم فاكسان نخدم تيسكنيث اللي غتسنق لو كور ايترونجيني الفيروس ناغ لا بكتيري وانتهى الامر يعني سي بون بصح الامور بالك يسون بلو غمقد اكثر بواش تاغير هذا شو لا فاكسيناسيون دابا شو لا فاكسيناسيون ماشي نقرا لا فاكسيناسيون استقباليه نقراها الشغاض ماسيني لوفان تناوي هذه شغاض زيه مادين هذه شغاض باش استقصد الهلاك دونك ما ثاويض اللوفان هذه شغاض باش تدافع في الهلاك يوعرن دا شو اشغاض اللوفان تاويض باش تدافع في الهلاك يوعرن نكوني دا شو قلنا زيك الهلاك يوعرن باغ اكزومبل دناوي الهلاك تافوزكوارت دا شو تافوزكوارت لا روجول تافوزكوارت زيك ما يتصل اللوفانات يقموثن دي دان تافوزكوارت سوا ما توالير ولاش تافوزكوارت دابا يعني ولا وثنقا ما مثلا اتي خفيف تماضي وثنقا اشو دا شراب سوا نسخشم اون بكتيري يقموثن نيغان فيروس يقموثن سواء نسخشم دي زاناتوكسين عقار من الفيروس نيف نسخشم دي تجا للوفان نيغ العرض مقال باش تجنر اتوالي باش تيلي ساعه لا ميموار
لا ميموار باش ما يلي او كاو هذه الفيروس ني تشوفوا في الفيروس ني تشوفوا في البكتيريا ني نعم باش ما يلي الفيروس ني لا بكتيريا ني ما تخشم دي تجال اللوفان ني لا بس قلت ثيكل تيسنات ماشي ثيكل تيسنات لا بروميير فوا باسكو اشراض ني ماشي الفيروس سوا سي الحاجه النغانت الكورنين سكان سوا لا توكسين نينس انسكشم داكي بروفيسور بن سعدي اولا كيسعز المقرن على خاطرش داكي الكوفيد ثالث الكوفيد 19 اللي بوذاك كهضران قارن باللي اتونسيون ما تخدمض لو فاكسين ياكي فوزوغي لا مالادي تصعود لو كورونا فيروس دغا كيضد باللي 10 داكينا لا فاكسيناسيون ياكي سي ان فيروس atténué nar inactif يعني ويسعى على القوة. En réalité le corona c'est même pas le corona, c'est un autre virus qui est inactif sur lequel on a mis des soit aussi il y a les autres vaccins du corona qui est à travers l'ARN messager. Donc c'est pas الوعي قلان mais sachez ça n'a rien à voir avec le virus, c'est pas le virus du corona, donc il va pas reproduire la maladie le corona. En aucun cas يعني غتسيلي لا مالادي باش تفهموا اذا كي غادي تسوالين يعني المضاعفات كتسيلين مثل هذه المضاعفات الفاكسين الكورونا فيروس كل فاكسين ام الفاكسين لا غريب ام الفاكسين بالك الحاجات خفيفات يعني ممكن تسكنيت على حاجه بصح تخدم لا مالادي ومن قار لا كوفيد 19. D'ailleurs jusque là les effets secondaires qui ont été décrits c'est les chocs anaphylactiques, c'est-à-dire l'allergie. Le choc anaphylactique, quelqu'un qui est allergique, ou il a une allergie, par exemple, il a l'allergie au cacao, il a l'allergie les fraises, mais il a la fraise ni, et un choc anaphylactique. Donc, le corona, il y a certaines personnes, d'ailleurs, il a une allergie importante au vaccin, il a le vaccin, le corona. Mais oui, il n'y a pas de danger. En réalité, même paracétamol يسعى danger ما تولد ولاش الحاجه وسعى لي ريسك يسعى لي ريسك باسكو ما تولد خيرا تسن باراسيتامول مكوكو جو بونس كو باراسيتامول كي تسن دي فوا il est plus dangereux que ce vaccin. إذا دكتور بسعدي اكيد لنا الدكتور بروفيسور بن سعدي بون بالك يا دو غار كال لالرجي كي داشو تسيلي دي كونسلطاسيون وقبل 10 دقائق يعني تسيلي كونسلطاسيون تسيلي الاسئله يعني هذه اللي الطبيب الذي في les questions il est homogène mais il fait pas d'allergie ويسعى على المشكل سيفك لاكور وداغن ما يكشم داغن يعني يزمام بوذاك يعني qui sont concernés par la vaccination يعني الاشرار يعني يخدم لا فاكسيناسيون دكتور ميسادي دونك درنو قول البروفيسور فين يعني تلقي حقين 10 دقيقة يعني باش كني اطمئن الغاشين سي كو فينالمون لا نسينا الصناف لي فاكسان الصنف مزورو ذاك يفيد المسلكين سادير سي ان فيروس qui est atténué يقلن نتملي لي فيروس كل سكواس باغ اكزومبل لي زادينوفيروس ولا شمذان وقهلكنا راه افون قلنا ثقل الخريف ناق الشتوى هذه هلكس لي زادينوفيروس دونك ندمان الدينوفيروس يقلن خفيف يعني يطص شويه طاح يقن اسنرنو اسنقرسو فلا نتغلف نينين سمتيت بروتيين كاكي يقلن ساعه العلاقه لو كوفيد 19 فاكينا اما هذيك شمال الجسم القمذان ذينا الجسم اللي قمذان غادي يخدم المجوهات نخدم باش نسميه مجوهات دي سيلول ار دي مكثين باللي خدم المناعه سي ليمونيتي دابور يقدمن هذو من بعد ليمونيتي تشمر الخلايا القمذان اما كازكا لو كان هذه مليل الكوفيد 19 فاكير وكذا مليل ذي سومدان ذي يزمر هذه دفع على الاقل مما يظن لا كوفيد 19 فاكير اتسيظن
بصفه خفيفه وستيلي ورا لا فورم نين تيسكشمن السبيطار وكيف يون الصنف النظام الا الصنف ويسيني ميد نقار ميد البروفيسور لايغين ميساجي نساعدك غلادينا يا دي مولي يا دي شين دايرين لي شين دايرين سي دي بتي مورسو لي بتي مورسو لا دي ان ايمون ذا ناس نغير لا بروتين ني مقار الكوفيد 19 لا بروتين سبايك يقلان مسغله في الكوفيد سي لو ميم سيناريو دونك في ولاش كل وقت اني اذا غمذان يملي لا كوفيد 19 ولاش الوقت اما لا رياكسيون الرجيك يعني مدقر لا رياكسيون الرجيك وكيف الحاجه يبانن ممكن ما نخدم اون اوردونونس في الوصفه الطبيه يوم ذا دائما نقرص اهل ثارت سعر الالرجي اسكو سعر لازم اسكو سعر دي بروبليم كاردياك لا ويا دوايا نسقسي في كل تمثال اي بيان سور دينا لا اون سيليكسيون انفرن امذان اكزمرن هذياوي ايمون زمر نخدم شراراكي انفرن ويقاد ايمون زمر كشيني كنا قارنا كل الميزان اني دي بالونسي غير الفائده ذي الخطر ما الا لا بالونسي كني قارن بونشي غير لو دونجي اسني كشيني فو ميو تفاكسيني ضرا وتخدم دار تيشراب خاطرني تيشرطاكي زمرك داوي المضره اكثر من الفايده ينس وكاين الخلاصه يعني دونك ان اكزامان بري فاكسينال مفروض في كل مذان وكيف الطبيب اللي يخدم الشغل كينا هكا دكتور ميسادي بروفيسور بن سعدي نهضر في سي كوا لا فاكسيناسيون دي شوت لا فاكسيناسيون كي الهدف في نص دا شوت هكا ثلي وتمسر دا غن كافي كولي بوكو دونك يعني السلحاطاس القلامه كاين نقار تمسر تاكي دينو من نقار لي فيروس فاريون يعني لي فاريونت نعلم باللي الفاكسان يتوخدم بور ان فيروس انا في كل مثل يعني باسكو دواكي السوال يسقسين واذا كي غادي سوالين وعطاس يعني المواطنين المجتمع تسقسين تسوالكيا قارن اشوف لا غريب كل سكواس يسفدي الفاكسينس على خاطرش يعني الوصاف الفيروس نيت تبديل انت هي الفاكسين يقول لي اللي ندير غادي يغال ويصلح على ثورة فقارنت باللي الفيروس الكورونا فيروس يسفدي الوذم دونك نهضر في لا فاريونت يقول لنا لافريك دو سود نهضر في لا فاريونت يقول لنا الرويوم نهضر في لا فاريونت يقول لنا البرازيل ويقيس دي فاريونت المعناس دا شو المعناس يسمى الفيروس كي بدل الوذم ولذلك يثمرتنا بالك عطاس يعني اللي فاريونت يقول لنا دي مشطوحا يا هل ترى الفاكسان يقول لنا الثوره ذاكي ناغ يدونيث كامل هذه يسعوا الفعاليه مهما تسيلي لا فاريونت تاعي وين ذاك وين يزمر هذه تجاوب سي كيسيون بيرتينونت مي جو بريفير بروفيسور بن سعد عليسي الو اكدي اسند فكاري الى هذا ان اكزامبل سام باش هذا علم باش هذا علم دا شو الفاريونت سيتادير نكيني ساراوي الوغ ان رياليتي يو كراوي ذراوي داكور أثنتوالي تعقلب ذراوي داكور سي سا لا فاريونت تبدل وكاين غادي يسعوا لي زيو ان بو بلو كلير يونا غادي يسعوا دي شوفو شاتان مي لو غروسو مودو مي زمر لا فاريونت مي لا غطاس تسعوا يون اللي تمشى فيا يو سي سا لا فاريونت on n'est pas arrivé à ça donc à l'heure actuelle تو كا مازالوا نبضرا لما يتمشى فيا يوكي الكورونا دونك الكورونا الا قد يعقل ياكراو الكورونا تجنى باش تعقل الكورونا سيتادير يبدلوها او بوين عنده تيتعقل رايك يسمى المعناس ما نفهم المقال ينم بروفيسور بن سعدي مهما لانت لي فاريون تاعي ذا شو لو فاكسان تسقيم الفعاليه لي فاريون تاعي قلنا ثوره بالك لي فاريون تاعي جعل لو فيروس هذه يغال يستعمل الشراسه اكثر يعني يدوفيان بلو رود يعني الوعاره ينسلسل شويه لا ملتيبليكاسيون ينسلسل شويه هذه نرني سواتاس ذا شو il est sensible au vaccin. C'est-à-dire le corps, c'est pas qu'il est sensible au vaccin, c'est-à-dire le corona يعقل les autres sortes de corona قبدلن voilà la variante. دكتور ميسادي وكي ثلاث النقطه اللي غتي تقول لي هادو غير سقسين يدي تساكن وين داك غادي تسوالي دونك اللي النقطه اللي غتي تقول لنا هاد الوغلا ما دورس خاطر الجواب في سقسي كني كان داخل كوين الدنيا كني تقول لي اني الناس قال لنا ان غير الحاجه غير داخل نفذاذم
الحاجه ني اتيلي سان سوبور لو سوبور ني قارناس لا بروتين سبايك لو فيروس ني لا كوفيد 19 يسعى يوث لا بروتين خاصه تينا ارنغير البنادم اتكشمر لي سيلولينيس دينا غادي يخدم المناعه. دونك مادام لي فاريون ياكينا مهما كان لو فاريون لا بروتين سبايك ني وستواغارا دائما ثلاثينا. دونك تو لي فاكسان نخدم يسعون الفعاليه يوعر ميلا لو فاريون ان فاريون مازال بالك بيضرر ورستوري الفاريون يجين les mutations ni c'est que de l'autre les protéines la configuration le séquençage ni l'ADN ni le virus ni mais la protéine ni c'est plus la même de l'odem دينا ممكن ونبيضار ونشتاقي حاليا ونبيضار ممكن يزمر الحل هذه لي الفاكسان ويسعوا الفعاليه انك يقلا تزوره علاش البونشتاقي ثورا لان لي لابوراتوار قال لي العالميه يقول لنا نخدم سيثوره فذن نشاطا تجاهدا باش كني ادخل من فاكسان الا اون ريزيستانس اون ميوتاسيون يقول لنا نثبط اريون المستوى اني ذا الفاكسان يقول لنا ثوره السوق وثي تماسي ورا زمرنا في دخلقن مي يا دي ترافو اون كور اكطوالمون هكا دغا باش نديرو قوالك دكتور ميسادي نقارض باللي من فكات كان كوم اكزومبل لو فاكسان انتي غريبال يعني الفاكسان يقول لا غريب انا بليس كوساكي كان ديك 5 انواع 4 انواع لي فيروس يعني 4 انواع لي فيروس يلين ديك 3 انواع لي فيروس اما كان نخدم الفاكسان كاع على حسب لي فيروس يقلان الوقت النية انا خدم الفاكسان بالك ما يلا يكشمد يعني لو بريمي فيروس اذياف يعني لو فاكسان اطلاقا ما ويسين ويس 3 ويس 4 كيف يهير لو فاكسان يغير يعني الخلاصه يقيم يعني يصلح يعني غير pour le moment الوقت اللي نهضر هكا كيثولا ياك لي فاريونت يقلان. بروفيسور بن سعدي il est سؤال ça c'est les questions pertinentes ميديني يعني هكا il est سؤال نظر اتصل تقول يعني سؤال لي ريزو سوسيو سؤال هكا كي برا ما تقصرني مثلا قالت ثولان كي خدمه لو كوفيد خدمه الكوفيد فقارنت باللي الهدف لو فاكسان باش هذه السنه العسكريه تدافع عن سكون ابل لي زونتيكور العسكريه تدافع عن الجسم بنادم اوكي مين كيخدم الكوفيد 19 صغير العسكريه يا هل ترى فاكسينير ما خطير مثلا يعني يفول الفاكسان واش يفول الفاكسان باسكو الهدف في ناس سي ليمونيتي ونكيصعير ليمونيتي يوم ذاك وين يزمر c'est pas sûr ça aide l'immunité d'accord ماشي باسكو يهلك الكوفيد باسكو نزرع كو الكوفيد ما تهلك سي با المناعه تقيم دونك تيلين لي زانتيكور il y a les IgM les anticorps IgM dès le début de la مزوره mais c'est pas évident maintenant on a dit que les IgM زمرنا ديلين دغنكاو les IgG à la fin extrémines. Maintenant, avec la Covid, on a vu qu'il y a beaucoup de changements et ça a perturbé toutes nos connaissances immunologiques. D'accord? Donc, Ismaël Health, bifé, surtout ceux qui ont fait des formes très atténuées, c'est-à-dire les porteurs sains. Non, une petite fièvre, une petite grippe, c'est pas sûr ça a une manaa parce que mais ça a encore les anticorps, mais le danger, ماشي كان فلاس نتسا نتسمم يخدم. Le danger c'est qu'il peut être porteur, c'est-à-dire يتساوي الفيروس سي يون غوايض اتيلي يماس تمطط مقان تديلي فيفاس لعب دمقان يزمر اسياوي الفيروس اثنينغ يزمر دارني les malades qui un diabétique un immunodéprimé وكي ماشي كان فلاس يمانيس. دكتور ميساتي Oui, نقطة يجينا عندنا بروفيسور effectivement يعني المناعة
La Covid مري أريه الكيون أطاناجين la Covid يسعى effectivement في تزويرة un peu une réaction للجسم بنادم مرض يحلو يتجاوز المناعة من المناعة لو بروبليم ينس سي كو أشحال يستغيمي المناعة ذو قمذان أشحال الشهور يستغيمي وأكين الانبضاك المعلوماتنا واللي تزادر نيجي 8 شهور وكاين المعلومات يعني على شان يعني ونعلم ولكن قارن دي مسنون وقاعد تابعنا نشتاقيس يعني سي كل يوم دائما نانك بلي وزميرات تزاد اكثر من 8 شهور ذوك المعنى ايوا شو نخدم لو فاكسان دابور لو فاكسان وين قال لك نطنا قال لا كوفيد وتيخدم راه 3 شهور مزوره الا قد عدين في 3 شهور خاطر يعتبر بلي 3 شهور مزوره المناعه تسعى المستوى كافي يعني باش هذا يدفع ميم الا يسوغي انفكت يزمر هذا يدفع سيمانيس ميك 3 شهور ذا ساون الا قاد يخدم لو فاكسان ابخي 3 موا 4 موا ذا ساون اي غير خاطر المناعه تنقص تدريجيا au fur et à mesure du temps et c'est pour ça que ولاش une maladie دي تكن une immunité طول الحياة هذه غير سورتو قاين يعني الفيروس et en plus نرنو les variants mais là par exemple الملالات قال الفاريون قال لنا ماشي دامنا قال لك قال لك كنتي كنت مزوروث donc c'est là il faut absolument et c'est pour ça que قال l'intérêt de la vaccination يعني بالك يعني فكر الموفقين وك يندني عليك مثل الحاجه يمدني على خاطر شلان كرا بوطنا عند بنادم غادي يسعوا لا مالادي فيغال ومن بعد المناعه تسقيم طول العمر من لا غوجول في المثل لا تيبركولوز لا بوليو وكيراك تسغيمان يعني الكوفيد نو سي داين نظام الكوفيد داين نظام الحاجه النظام دا غن نوت كيسيون بيرتينون وليد ساكي سي دي كيسيون بيرتينون فوالا ودا غن باش ناوي ان بلوس واذا كي غادي توالين على خاطرش ويكي ديستقسيين خاش قارنت بالك فو نابوردي با لي كيسيون فريمون قلان دو فون Eh ben, on est là pour aborder les questions de fond. السؤال النظام قارن باللي واذا كي تحدث مساد كون ويا كان يمسناول اترافير لو موند قارن باللي ميلا الغاشيراك فاكسينين يمرديني فاكسينينك يعني انا وضع 50-60% لا فاكسيناسيون pour avoir l'immunité collective. Il y aura ce qu'on appelle l'immunité collective. المعنى هذا شو المعنى l'immunité collective ياكي معناه اطاس الغشير يقسع المناعه ياكي قوى الفيروس ولاش ندير يروح دغا غادي ينقص واطاس ولا سيركيلاسيون اللي تنقص ونقول انا عندي غير الحياه منا نزيك يعني لكن لازيك بروفيسور بن سعدي qu'est-ce que vous en pensez? Alors, il a قد فهمني l'immunité collective il y a 50-60%. Alors, il a قد فهمني مذانا l'intérêt de la vaccination c'est pour protéger باش ندافع فقد ويزمرنا ندافعني في منزل هو كي لا فاكسيناسيون باسكو ما دينين لي جون نون كي نتفاكسيني غير باسكو ولاش هذا يخدم كيني جو سوي مينو كومبيتون مي اونكور اون فوا نتسا باش ما تيطف ما تيطف الفيروس ما موتي سهله كرا من نتسا اثيسيوط سقوم ذا غوايض سي ماس غافاس سي ثمطوث ماتيلي اونسيت ويوك لعيبه ذكي لا كوفيد 19 زمر اثنتنا لانتيغي الفاكسان جوستومون باش ندافع فقد ويزمرنا غادي دافعا في منسل باش ندافع دكتور ميساتي Oui, effectivement, l'immunité de groupe غير أشرضاقي أكيد إني ضوّلت نعطي سيثة زوارة مثلا نزرع باللي لو بوت الهدف شرضاقي سي باش كنا تفكر المناعة يوم ذانيك شرطة ماشي المعني باللي نسوي زميرة هذه فكر لهلكي وايضة خاطر il faut bien faire la différence. Quelqu'un de vacciné, on le protège lui, on protège pas le donc mais là on va accéder à en danger. Le diabète, la tension, l'hypertension artérielle, les cardiopathes, les asthmatiques, les gens
ويقسعان العمرة مقرن وكذاكي قلنا نون دونجي دونك لا سيبل ثم زواروث الهدف ثم زوارو لو فاكسان ذوي كذاكي ذي مثلا ناقينا يقلق نبروتيجي باسكو كذاكو سعينا المناعة سوفيزونت يعني كافية باش دافع عن في منسد اما اللي جا في نقاري المزيان ما لو كان هذه لا كوفيد 19 كي يتهلف خفيفه دونك الاغلبيه كذاك يصرحوا نون ريانيماسيون ماشي ذي المزيان يونا كيلكو زان لان خيرا مثلا نود نقرب لي 100% من الاغلبيه كذاك تروحوا نون ريانيماسيون ذي اللعيبه ديك ساعه اطان مزميله يقد نقراكا اللعيبه ديك ساعه لاج تري افونسي دونك ذوي كذاكي لا سيبل لنا بور لا فاكسيناسيون وسكوذ اذيلين اتصق مذانينيك فاكسينين سكود لا كوفيد 19 زمرت اخرى في المجتمع ينتدور فوالا سي اوسي سام كو سا مع ناس ما فهمها يعني الفيروس كي باش يديرني الا قاس سيلول الا قاس الخليه داخل الجسم بنادم ما الا يروح البنادم هذه ثبور تغلق هذه يروح وين النظام هذه ثبور تغلق دوك يسعيش على ولا سيركيلاسيون ثبور تغلق هذه يكشم مي تجاب وين كي فاكسيني اتنغ يسعى العسكرني تنغن دونك ويتيليها وتيتضروا ورا نوعد ساكي سي لي كيسيون بيرتينونت ثلا نهضر في لي زانجيكسيون لا فاكسيناسيون انا كشمي لا فاكسيناسيون على خاطرش اني قلان يعني العالي يعني الها يعني قلان الها الا قتلني داكي ثمرتنا يعني لا فاكسيناسيون تبدا شهر جانفي تطبيق القرار رئيس الجمهوريه وذاغن يلاد الخبار باش ان شاء الله بلا كتسيري لا برودكسيون لو فاكسان ذاكي ثمرتنا واش تاكي غادي يعاون طاس المواطنين على شوف على خاطرش ثوره على كل حال نهضر دا فيني الحاني العمار ويني على لا كوموربيديتي على طانن بصح بالك انا نبضر والنار عندها ولاد العباد النظام زمرا الفاكسينين ونبضر 50 60% يقوم نقار ليمونيتي دو جروب ليمونيتي دو جروب غاني باش نهضر في السؤال النظام avec des points d'interrogation من قراكاكير la vaccination طلب deux injections سنتين وداكم يعني يخدم لا فاكسيناسيون ثلاغ اما نخدم لا بروميير انجكسيون باش ليمونيتي غتسالي الى دوزيام انجكسيون واش وصلح بروفيسور بن سعدي لا دوزيام انجكسيون باش اد سمكتير العسكرني ذا سمكتير قالك في الاعاده افاده داكور دونك لا بروميير فوا يزمر الحال العسكر تجاو المناعه نينو ولنا بيان اونتريني دونك اسنفكر اون دوزيام دوز باش ثني سمكتير باش تجهد المناعه ني جوستومون نولي دي لا فاكسيناسيون الكارني دو فاكسيناسيون باش نشرح Il y a un rappel, l'injection de rappel. Par exemple, l'hépatite, ils font première, deuxième, troisième. Le DT-coq polio, kiff. Il y a des rappels. Les rappels, باش نسقوا المناعة. À chaque fois, العسكر تجنا تفغوا العسكر ماشي مساعدي دونك العسكر منا باش هاد الشفون في العدو نسن داكور هاد الشفون في اللاس دكتور مسادي اكيد لنا بروفيسور بن سعدي اكيد لنا وي ايفيكتيفمون بون لا بروميير انجكسيون اتفدو كنا قارنا كنا ادمغين يمجو هاد مغين اي سيوث هذه المستوى هذه النيفو المستوى اي او كور دو لا دوزيام انجكسيون سا رونفورس سيتادير باللي هذو امينا ري خدمنا كني لي زونغري يزان كنا قارنا كني رذن فذن تقم الناس نيرنو لي زونغري باش كني هذا نجدن كني قارنا كنا ذي مغورن هذا نرنين اكثر المناعه ني قمذان ترونفورسي اكثر فاكثر ما يليقوا بالفيروس ني الكوفيد ني يسعى القوه الجسمينس الجهدينس يسعى القوه يقرزن باش كني يزمر هذه دفع الفطني ديال سنه كني سي لو رونفورسمون دو ليمونيتي هكا يلي المقال يتقارن لي لابوراتوار يخدم لنا كي لي فاكسان قارن باللي وين يخدم لنا طال الكوفيد 19 كان يسعى لي زونتيكور ولين كدرنا بروفيسور بن سعدي ولا الشيخ دكتور مسعدي كدنيض باللي لا كونسونطراسيون يعني التركيز لي زونتيكور وانا علي مالي شحال يقلان كذا من بنادم وشحال راه قيمن لا كونسونطراسيون يرنا لو طون ثم لو فاكسان يا هل ترى الفاكسان يغير
يعني السين وحري السين حريش نقير لي دو بوين دانتيروغاسيون يقير معلوميتنا خطير يعني بنادم مما يخدم الفاكسان نعلم باللي لا كونسونطراسيون لي زونتيكور سيدي ثوليت ونعلم باللي المده على الطفل ليمونيتي ابيبري شحال تقيم Non, justement, on a les mères, la vaccination. Mais le problème, l'immunité, les anticorps, on a les mères. Donc, la Covid-19. Monsieur Messadi, le maximum, on sait maintenant depuis une année, il serait 8 mois maximum, minimum 3 mois. Ça fait 3 mois, 3 mois, qu'il ne va pas se vacciner. Mais il faut toujours, il faut avoir la confiance envers le médecin. La vaccination, dans tous les points de vaccination, les polycliniques, les hôpitaux, الطباث هذه الامذان ما يروح هذه يسقسي الطبيب اسيني فوالا ساعه كاكا ما الا قد خدمه غني غانا بلا ما يسقسي الانسان وقبل خدم الفاكسين كان الا قد يصير الطبيب سينو خدمنا الفاكسين بيان سور يانا الطبات يقلان au moment de la vaccination يزماو مذان يسقسي اكنيسيا هو اسدياب انيسيا دكتور ميسادي لن تسنث تمثال الفاكسين يقينا كوين يعني المناعه لن تسنث تمثال ثمزوروث اكيد النيض المده ليمونيتي المده ليمونيتي ولا شمو سنوي زمرنا قد يجاوب في سقسيه كي ثورا ونظري ورا ماسكو ليمونيتي ابري لا دوزيام الا قال في الوقت يعني اسكسي بلوس سي موان الاحتمال يدي قارني موسناون وقال لي نكش من الميدان كي قارن بلي يفا فالوار بوتيتر ممكن يزمر الى قد يغابيل اون فوا باغ ثقي النقطه يقول في دراسه ملي فيروس غريبال ثقي النقطه الاساسيه ثم زواروث لا نقطه في السناث نقطة في السناث الناثي ديس قلي ما يفدلو ذم الفيروس هكي ما يفدل الصيفة إلا لاش بحال يغال ذابرك يعني ذينا أهاث لي فاكسين قلنا نقسوق ثورة وتفايدينا راه أسكواتي دي تدون مغ العام والسين دونك في ذاكي قلنا لي لابوراتوار حاليا اثني ديك الاجتهاد خدم الاجتهاد باش دائما هذيلين اوزاكي هذيلين دائما قل المعلومات فين قورا وخدمن ديجا sur la fabrication d'autres vaccins en cas de variant qui échappe يصيروا لنا الفاكسين mais il est un virus un modèle de Covid-19 يصيروا لنا qui a échappé au vaccin actuel il est بد هذه لي ان فاكسان جديد ارديلين اثيدي شمال دخل باش كني هذه دافع في الناس سي لي دو بوين دكتور ميصادي على حسب المقاله كايناك على كل حال لان وذاك باطاس وذاك يتخمم منك كاين دونيث بالك مام البروفيسور بن سعدي تقرض باللي سي ان فيروس كي فا ديفينير سيزونيي يعني كل سكواس الى قاس الفاكسان كل اقل سكواس اكثر سكواس يعني هذه يغال ام لو فيروس غريبال البروفيسور بن سعدي. On ne peut pas dire saisonnier. L'expérience d'une année nous a montré que contrairement au virus de la grippe نبدو نضمع ما قبل الذي يعديو سكواس نضمع هذه مثل من فيروس لا غريب سو زغال لا كوفيد كي انا كومبري باللي ستيلي غزغال ستيلي اون ا يو كون ميم دي بيك ميم دو غزغال سيتادير اي غادي لا غريب سي اوتر شوز يتبدل دونك شاك اني نخدم ميم الكوفيد il y a des variantes au moment où on parle les variantes au point où le vaccin n'est pas efficace donc pour le moment on se vaccine l'année prochaine monsieur Messadi le vaccin est efficace donc chaque année on a le vaccin et il y a des gens qui disent même c'est possible qu'on نخدم 2 fois par an le vaccin anti-Covid. Probablement. يعني تسقيم علامة استفهام مازالونا عليه مازال. ضغاب لا العضي لنتبع لانيماسيون 3D يقعنان ليمونيتي. أكين سواليغ الفيروس الكوفيد لي فيروس يعني با اتروبيزم ريسبيراتوار يكتشمن التنفس
هذيك الشم انه من قال لا بور دونتري باش الهدف ينس باش ادي نرنيغ وذي يغال يعني غادي الشم الخليه بور سو مولتيبليير وذي يغال ذي المئات بالك اكثر. هي إما يكشم لي فيروس كير لان تكرار الخلايا الجسم الإنسان ومن قار لي لانفوسيت لي لانفوسيت كير ديك سيني حريشان لأنه من قار لي لانفوسيت تي لي لانفوسيت بي لي لانفوسيت تي 4 نار تي 4 ذنو ثنير إكس الحوين المناعة. الفاكسان أكين توالير الهدف ينس باش نسقوا ليمونيتي ياكير إمي لي لانفوسيت كي ومن قار لي لانفوسيت تي 4 جعلن خلال الخلايا ومن قار لي لانفوسيت بي ادفكن اينو من قار لي زونتيكور لي زونتيكور كير حرفن الفيروس كير لي زونتيكور كير لان ديك سنسيني حريشن لان بويداك الا يلين نشطن ذين لان ويير قيما ذاكره يعني او ميموار ما الا يغالد الفيروس سيكل النظام اذياف اينو من قار لي لانفوسيت ميموار كير بلا ما يعني يدما تصل الوقت ذين يعني يسون اكتيفي باش الدفاعا في الجنسه نبنادم كيصلحوا ليمونيتي الجسم الانسان بيان سور بسطيت هذا شو واذا كي غادي توالين يعني باش تفهمن امك ليمونيتي تسيديد. سؤال نظام كيسيون بيرتينون داغن اللي غادي نساكي ما يكفى وطن بوساكي ما يكفى فوالا داغن هضرت ونقارد باللي اطس لي ريزو سوسيو هضرت لان كرا لي ريزو سوسيو سي يعني دايني ولا قبل العقل قالت اتونسيون ولا قالت خدمه بلو فاكسان باسكو الفاكسان داك سان شتاكير الفاكسان هي يعني لان كلا العباد سنين وي سون ريزون زريضه سون اوكين بروف ريان جيتو يعني اشو الزمراني يعني العباد كير يكتسبنا الويغير يهضرن لي ريزو سوسيو قالت اتونسيون فاكسان. بروفيسور بن سعدي نو وكذاك يبغى الخير الى عباد باسكو ما تولد سي فري كو الفاكسان باغ اكزومبل تولد جو في با دير الفاكسان ا 100% يسعى لي زيفي سكوندير يسعى لي زيفي سكوندير مي ما تولد غير دي تاكله لك لي بلو دانجورو دونك اون اي اوبليجي دو فاكسيني لي جون باغ اكزومبل جي ان اكزومبل كيني جو في لا كونسلطاسيون لازم شي لونفون je demande إمولاً باش هاد فاكسينين كونتر لا غريب لورز انفون لين كيري مولاً تاكادن وقبل النار مما دوغان نون كونسلطاسيون توالن إلوفانن يخدمن الفاكسان لي زازماتيك يخدمن الفاكسان كونتر لا غريب ساعد داينا سكواس بيان وهلكنا لا غريب وخدمنا لي كريز في مقرانين باش انتي دي صوابنا لوبيتال توغالن بعد توغالن تفاكسينين دونك تولين باللي اين قارن اسكواساكي دغا سكواساكي يا يو سور لي ريزو سوسيو الفاكسان لا غريب ينق خدمنا فاكسان ينق سي با فري باش نقول بروفيسور بن سعدي دكتور ميصادي ولا ذا سكواساكي الحاله لا غريب تنقص باسكو لي جيست بارير يعني بنادم المواطن يلابليك لي جيست بارير يخدم لا بافيت ويعني يخدم لا بافيت يسير دي فاسنيس لا سوليسيون هيدرو الكوليك يا لا ديستانسيون ولا لي زوتر مالادي فيرال نقصنت لا غريب بالك لا غاسترونتيريت الميدانين مكمل لا برونكيوليت نقسم مليح ايه ويجي نقصد ايه انشتاقي دكتور ميصادي بالك العوايد كي لقات قيمه خاص ولا ما يعني غادي يروح للكوفيد 19 الا قالت لي الثقافه سي اون كولتور باسكو لاني ثمورا ندوي انشتاقي ساعات الثقافه اما ثوراميد نو على لا كوفيد 19 كيف الدول العالمي فغي اسمحي لي كان ثبت غشيط فلاس لي جيست بارير حاجه قلان مهمه اطاناكينا ولي تروح وراك زكواساكين غوايض يزمر هذه قيمه كات سنين وسنين يزمر هذه ولا كيدنا كي سيزونيي انويال اونزري واري يونو زري ولاش العالم قدوني فيك زمر قديني اذا شاد يوغال الكوفيد 19 المستقبل بيرسون نو سي دونك الوقايه لي شوز الوقايه سي دو فير de la distanciation physique من بعد الغشي لو ترافاي كينا وين يخدمن امدان اقلا نسولي عندي تصدوير لا بافيتو غالتسون تاك مدن يا دان غولاشمون اسير ذي فالسن اك تفكر المثال ينون كيني بون مو جو سوي دي الموا دو مارس لا عمري يغلق اون سول جورني جي ترافايو او بلان كور دو ليبيديمي
Alhamdoulilah, j'ai pas eu la maladie pour le moment, par respect aux mesures d'hygiène. C'est-à-dire qu'après chaque malade, chaque fois des formorines, le bureau, elle nettoyera les machines, elle servira le savon de Marseille. Je ne mets jamais de gel hydroalcoolique. Là, c'est du savon de Marseille que j'utilise et je mets le masque. Et le masque, de 8h à la fin du travail. Et si je dois toucher le masque, je le touche par les élastiques. Le médecin qui contamine les médecins, c'est-à-dire que la maladie ذي فاسنيتي دي تاوين ثورة نظرة بلي الأغلبية من الحالات لا كوفيد 19 سي مانيبورتي بون لير زراناكم دن بلي ولا شانواك ديوسون روذ ميك العيب mais là on est radiation elle est au kharaka شويه non mais c'est les mains c'est un transport indirect du virus donc si on respecte les mesures d'hygiène et de protection la Covid-19. Maintenant, quant au virus, le vaccin, il est dangereux. En quoi il est dangereux? En tout cas, خاطرني مرضني كني دينا البروفيسور بن سعد قال لي ذا شو ينتنجكتي دون لو فاكسين قال لنا حاليا السوق الجزائر بلا ما نسمى فيد ce n'est pas une ARN messager خاطي ماشي الARN messager يجي في تقوذنا كمدن ولو وينا ولاش الخوف دان فلاس نزمرد نسفهمي واشو ند بلي ستان فيروس ينسن كان نهلكيت كل سكواس لي زادينو فيروس نتعايشي ديال سن لان 4 الصناف لي زادينو فيروس ولا شنو ذكنا وريق هليكنا رطان لا دينو فيروس دون لاني حاجه ذين ذوي قال دي تكن لي غول سيرنا ناس كان une petite protéine sous la surface نينينس لا بروتيين الطابع la Covid. Le coronavirus. Il m'a dit l'adénovirus ni atténué et avec une protéine spike ni de la Covid-19. الجسم بنادم دا شي يخدم ادي خلقنا الارجان il va stimuler المناعه قمذانني ادي فك يمجو هذني نغ العسكر نيدنا كني يمجو هذني هذو غا نيتا داليرت هذي الملايين قمجو هذ ما ذي الملايين قمجو هذ وزميره غادي يقرب وعداو النير غورنا ايفا نوز اغريسي دونك نسعى القوه نسعى القوه نسعى الزرب يسن منع يسي نحارب في الزرباكي ديال نهضر جوستومون الا بدنا كنت زريفا يعني الصحه نسن باش يعني الفيروس هكاك ويتقرب لها ثلاث مسالة ثنقالوث بالك نابو قبل ثنقالوث يفرد نهضر اف ايموضان ودنو سيوالا الى بيريود الزمان عند يمثل يعني الى وطناكير يعني يخدم يعني الحال دي شيف نا اوتونيكس خلان النومبر يعني دو كال وإذا كيموتين كلش دونك مدن بالك تسكوكلو نروح حنا للسبيطار تروحوا للسبيسياليست كاكير ويغير يعطلن لي كونسلطاسيون سنو دوسيونير لا كونسلطاسيون واذا كيقصع لي مالادي كرونيك وروحنا لها واذا يعني يقصع لي بروبليم فيزوال يعني بولن الى قاس المتابعه ودوسينا لها يا هل ترى نزمن اون بو راترابي لي شوز يعني يا هل ترى ايمودانكي موسند وسناكي وسندي سدون الى البروغرام بور يعني راترابي لو روتاراكي خدمنا كاكيري وندك ونيزمن هذا نجي البروفيسور justement le gros problème on a atas قمذني قموثن وموثنا الكوفيد من موثن سلهلاك نسل ma propre mère, ma Flasia Farbe, elle avait un problème police, mais توجد الديني je me sens pas bien توجد وتروح على الطبيب توجد الكوفيد ما تولد إمذانا وجاذن ونقص عن سكر يوجد ذي السكر يسلم ما يغال سنفابا ونقهل كنوليس ونقهل كن لي غانينس وتروحونا الطبيب لهلاك نسنا ثنين دونك يفو وين يقهلكن وين يقص عن مالادي كرونيك كني دينا مسيو ميسا ديسي لي باريير هادي يخدم لا بافيتي الهان هادي يسير دي فانسنيس ما يروحش لا بافيتي الهان هادي يروحو الطبيب ولاش الدونجي في اللاس ميم الطبات الا قد نيني الطبات الا قد حذرن باسكو الطبيب نورمالمون
ما يعدي سقموضين ساموضين نظن اللي قد يصير دي فاسنيس ني غادي يخدم لا سوليسيون هيدرو الكوليك ثار دي فاسن دي لي زوبيتو نزار لي زوبيتو لاش لي موين باش نصير دي فاسن ناس سقمدان سقموضين غوايض لا سوليسيون هيدرو الكوليك ابد لي شترن اوسي. Et j'appelle les autorités, les directeurs, les hôpitaux aussi, des lignes, les moyens. Les moyens sur le terrain, il n'y a pas de moyens dans mon service. Dans un service comme l'hématologie, oncologie, je n'ai pas de solution hydroalcoolique, je n'ai pas de moyens de protection. Donc, les autorités aident les moyens nécessaires pour ندافع في موضوعنا كي في الدنهضة باش وهالكنا. هكا الدكتور ميساتي وي كينيك لا سبيسياليتي نو للاسف عطس الحوايج كاين داكشي لا سبيسياليتي نيك قرض مليح قرض مليح رموضين يعني لا كونسلطاسيون ديك جاني مذانن وتروحونا راه غتخدم الفحوص الدوريه يعني لي كونترول ريغوليي ادينا كان ادفرنا كان سينا ثلاثه وطنا يكسعن القيمه ثم قراد ثم زورث نزوير مذانن مش راح يقول اذن يقول لنا سعنا منقار كسل العين لومبليوبي لومبليوبي نزرى باللي لا الفتره حساسه قضيه الوقت باش ريكوبيري سكودينس وثيطني يتصنكني يخشنكني يتصنكن دونك يا ان اج ليميت افون لاج دو 6 ans اي لو فيت هذا يقيموا مثلا في ماتنا غبابات ودي تاوير ميس اسكواس كامل ودي تاوير ميس الى ريدوكاسيون ثيطن المسنين وزميره راه غادي ريكوبيري وكيد النقطه تاع مزوروث الا لي مالادي مونقار لو جلوكوم نغ لا طونسيون بولن ما راه يقيم كاينين دكتور زمير غادا ودوسي غير اسكواس اتفض يسعى المضاعفات العصب الرؤيه ينسب النيروبتيك سي ديتيريوري الشون فيزوال سي ديتيريوري دونك اون بو دير سقصات ديزغليت اسكو بو ريكوبيري اين يروح نور دي توغال نقارد دائما اين راح نودي تسوغال نقارد ذاني كوين يعني مضاعفات المرض السكري لا ريتينوباثي ديابيتيك كو سو شوا شي لي جون لي ادوليسون نزرى بلي لادوليسونس نزرى بلي لان لي هرمون كنقارن فيضان الهرمونات افيك لادوليسونس اون اكسبلوزيون هرمونال لا ريتينوباثي ديابيتيك الفلامب افيك لادوليسونس تاكي تمزوروت بوندون اون اني تصافى لي جون وخدمنا راه وتابعنا راه الطبيب السكر وتسسنا راه المراقبه غير الطبيب بولن لي زادولت تفضي جا لو ريجيم à cause de la sédentarité وليت فغيره غتطلي ضاله سور انترنت غتفض ليموغلوبين 3 شهور يقدر 10 لا غليسيمي سين 3 غرام غتطلي لا ريتينينس تواغ لا ريتينوباثي ديابيتيك في ثلاثه لانت لي ديجينيريسونس ماكولير ليالاج شيخوخه الشبكيه نخدم سن دون لي كا عندي قلا لو دي ماكولير عندي قلا ومنس داو الشبكيه نخدم سن في سكناتين كل شهر بوندون دي موا دي موا اتفضس كواسي لا با في دانجيكسيون ديوغا لو كان مراقبه تفضل ريتينيس غونفلي الشهور دائما وكيف رفع الانواع اسكو سي راترابابل دكتور ميصادي اي قاعدين عندها مي bon ils m'ont donné du cinéra pour une raison pour une autre نزرا وقاعد يعني la contamination bon اي نظرا يا ترى يسعى من بروغرام pour rattraper اي قاعدين ذرقع نسرقع ذرقع on fait ce qu'il faut faire نخدم اي نقلا كنخدم on reprend كنقارن العلاج من جديد من دار جديد ou on essaie de récupérer le temps perdu mais الوقت امل الجلوكوم يجي تقرض لا طونسيون دون لوي مي لا اون ا اون بيرت دو فيبر ما روح نتاس الخلايا يومذان الى بيردو دي فيبر اوبتيك لي كونيكسيون اللي تروحون دي ثيطر ولا ما روح انت وتسوغ انت راه الخليه يموتن وتاخوي ورا من جديد دونك نكون اذا شد نقار اين يفوثن اين عدان يعدى من هضر نقارس ندي مذان كسيا غرزات ميم طناقي ما الا انت لي فاغا كيف نتمسلاي سافو با دير بلو الا قرات تروح مدولي ما مجاينون روحوا ثاروا مجاينون الزرام كون زمر ما تطمئن بلي مجاينون يسعى الشروط il vous encadre يتساقوذ في اللون كنيك تساقوذ في ايمانيس دونك لان الشروط الوقايه باش كنا تخدم ملي كونترول نون بخير وعلى خير وكون ديتا ورتسوي مطان والهلاكي في التداويم والسعر ذا شو ان شاء الله هذه لي مراقب اكن يواثل هكا دكتور ميسادي سؤالان قالوا يكونوا يسين على خاطرش نبضر تاكرا بوطن بوساكير ثلا تنبدي كان ولا كير avec la vaccination نشتاقير وغي من عاله باش يعني نحترم لي جيست باريير
على خاطرش ما ولاش ما غادر لي شاس بارير نزرع وسناكي بالك اوطونن صب شويه اوني سور ان بلاطو كاين ردني اون كوربون بلاطو قريب 200 240 260 250 ذا شو يعني وذاك يقموث مثلا رحم ربي على كل حد سنين 4 3 5 تو ديسي يعني ديسي دو ترو اي دو ترو نكون يعني ماذا بينا ان شاء الله هذه زيرو ديسي وذا زيرو نوفو كا ذي شوف انشتاقي ومن على لي جاس يعني باش نخدم لي جاس بارير ولا لا فاكسيناسيون وتكفاره وحدس وتكفاره وحدس دغا اول تقرا دكتور بن سعدي اول تقرا الفو أتزرع المدن باللي الفاكسان يتحارب في الهلاك دونك وين ندينين الفاكسان على نو وين ناخذ الفاكسان سي فري كون سو مومون ان الجيري لان دو سورت دو فاكسان تورا الا قد زرنا المدن ولاش اتصل لي فاكسان ديال العالم كمال دونك ما الا كفن لي فاكسان اون اورا ان بروبليم إلا العباد إلا قد فاكسينين يعني ما تقان وقاعد يدفكاني الجزائر والهنا سي با فري باسكو ميم وقاعد نسعى نكوني مثلا لوروب كامل نند باللي الداغن منا يدنور نكوني بروفيسور بن سعدي إلا قد نعلم باللي وإذا كنت أنا المستدخل من المجهود هذا مقارن سواطاس باش هذا ويلي فاكسين بيان سور ماشي الحاجة اللي نسهل الزرابه ميدونيث كامل يعني ثيمولا يتقدم المليح يطيب على المشاكل باش هذا وين لي فاكسان الجزائر تكشم اليونيسف عندها داك قريب باش داوين 500 مليون لي فاكسان ياك يدونيث يعني ان بري ريدوي تكشم داغن المنظمه النظام يعني 160 ملاكن باش داوين داغن لي فاكسان يعني هذين لي بريمي افوار دي فاكسان الشاقي الهدف في الناس سي بور سوفي ان بو لي سيتويان دونك يعني يا با فوتو الا قالني لا تصنع انا خاطرش نسعى لي مويان واش نوض لي فاكسان ما نولي الجيران باغ اكزومبل تونس نسعى لي مويان نكون الحمد لله نسعى لي مويان باش ندنا لي فاكسان الدوله نسعى لي مويان دونك الا نخدم لي فاكسان باش ندافع دكتور ميسادي en 30 secondes en 30 secondes le vaccin لو فاكسين ديك شمرت مورثنا ثلاثني تناغ نفلاس كلوروب باش كنا في داغن تاكي تمزواروث في السنات لو فاكسين ونزميرار نفاكسيني 40 مليون شخص في ظرف الشهر ناق شهرين ناق 3 شهور دونك لا فاز دو فاكسيناسيون اتطول الوقت ولاش تمرتي الدوني فيك اتطول ذي الوقت ذاش المعنينس باللي احترام الوقايه لي جيست بارير يفيد مسلاغ يزقلي الا قد قيمن طول العام خاطر ذنوثني اذا الفايده ذنوثنا ذا غير من عند قطار أكار دكتور ميسادي يعطيكم الصحة اسمك كثير بروفيسور بن سعدي شيف سيرفيس دو بيدياتري في سبيطار محمد ندير تيزي وسي يعطيكم الصحة يسلمك بعد ملي دولة النظام إن شاء الله بالخصوص كاع لازم دو لونفون إن شاء الله دكتور ميسادي سبيسياليست نوفتالو يعطيك الصحة ثمرتي أنا ملي ذاك ثوني النظام داغن مسألة النظام إن شاء الله كل ذاك غادي تسوالي نكا غادي نبضر ثقرا بوطون بوساكي وقبل أن فرقوني تفكر اللي ما يتدوي تزمرتن من @ntv.dz نافيا لو فيسبوك votre santé sur TV4 ارتفعت